السلام عليكم ومرحبا بكم في هاد لا فيديو جديدة اللي غادي نشوفو فيها الدرس ديال لي روجيستر دو لونغ اللي عنده تسمية أخرى اللي هي لي نيفو دو لونغ أو بالعربية مستويات اللغة. دونك غادي نبداو بواحد التعريف صغير بالفرنسية ومن بعد غادي نديرو ليه لا traduction بالعربية. Un registre de langue, c'est un niveau de langue qu'on utilise en fonction des situations de communication et des interlocuteurs. دونك هنا قلنا بان لو ريجستر دو لونغ ما هو الا مستوى ديال اللغه اللي كنخدمو اللي كنبدلو على حسب وضعيه التواصل. كيف ما كنعرفوا وضعيات التواصل هما كتار، دونك على حسب هاد وضعيه التواصل كنبدل انا لو نيفو دو لونغ ديالي. نعطيكم واحد ليكزامبل بسيط. باغ اكزومبل كيف ما كنهضر مع خويا الصغير في الدار ولا مع صاحبي في الزنقه، ماشي هي نفس الطريقه، ماشي هو نفس لو نيفو، ماشي هو نفس المستوى اللي غادي نهضر به الا كنت نهضر مع الزميل ديالي في العمل ولا مع الباترون ديالي في العمل. دونك لو نيفو دو لونغ ولا لو ريجستر دو لونغ هو داك المستوى ديال اللغه اللي كيتبدل على حسب كل وضعيه tout simplement. Donc la langue française, dans la langue française on distingue trois registres de langue principaux. في اللغه الفرنسيه عندنا ثلاثة ديال لي روجيستر رئيسيين اللي هما لو روجيستر فاميليي، لو روجيستر كورون اي لو روجيستر سوتونو. لو روجيستر فاميليي هي اللغة العامية، هي اللغة اللي كنهضر لا لونغ دو تو لي جور، تنقولو كنهضر مع صاحبي، كنهضر مع العائلة ديالي. لو كورون باردون لو روجيستر كورون هي اللغة المتداولة، هي اللي كنكتبوا بها، هي اللي كنسمعوها في التلفازه في الافلام بزاف، هي كتكتب كنهضروا بها مثلا مع الناس اللي خدامين معنا، مع الناس اللي ما قرابش لينا بزاف. واللغه المعتمده هي واحد اللغه اللي كما تنقولوا الرفيعه ولا الساميه، واحد اللغه اللي هي ريفليشي بزاف وغوشيرشي بزاف. دونك غادي نشوفوا كل روجيستر بوحدو وغادي نحاولوا نشوفوا شنو هما الخصائص ديالو وباش كيتميز على لي روجيستر الاخرين. نبداو بلو registre familier. C'est un registre utilisé quasi exclusivement à l'oral avec des gens qu'on connaît. Donc قلنا بانه هذا الروجيستر كيتستخدم تقريبا محصور في لوغال في الهضره، ما تنكتبوش بلو registre familier. وهو باش من الخصائص ديالو هو كنستخدموه اون ليتيليز افيك لي جون كون كوني، بالناس اللي كنعرفو كيف ما قلت لكم قبيله، الاصدقاء ديالنا والعائله ديالنا والناس اللي قراب لينا بزاف، لي زامي انتيم. بالنسبه لا غرامير ديالو il est souvent incorrect grammaticalement، هو غالبا تيكونوا فيه اخطاء ديال لا غرامير. مثلا كنلقاو لي فراز ما تيحترموش ديك لا ستركتور، ما تيحترموش القواعد، وكنلقاو بزاف ديال دي مو كي سون ابريجي، كلمات اللي هما مختصره وكلمات اللي مختلفين على الكلمات اللي تنستخدمو في لي روجيستر الاخرين. نعطيكم مثال: لا بانيول لا ديبوزي دوفون لو ريستو. هنا مثلا عندنا دو زيكزامبل، هي لا بانيول مثلا الا بغيت نقول سياره بالفرنسيه كلشي كيعرفها هي لا فواتور، ولكن بلو لونغاج فاميليي ولا لو روجيستر فاميليي كنقولوا ليها لا بانيول، عندها تسميه اخرى. بالنسبه لو ديرني مو هو لو ريستو. لو ريستو هو لو ريستورون، هو المطعم، وهنا درنا الي ابريجي هاد لو مو، دونك ما قلناش لو مو كامل ولكن نقصنا منه. وهادو من بين لي كاركتيرستيك او الخصائص ديال هاد لو روجيستر. دونك جيسبر كو سي كلير. باش ندوزو لو روجيستر سويفون. Le registre courant, c'est un registre adapté à toutes les situations. On l'utilise dans la vie courante, dans la vie quotidienne. Donc il est utilisé à l'écrit et à l'oral, à la différence du registre familier. Donc le registre courant, العكس ديال ولا بالاختلاف على لو registre familier، كنلقاوه مكتوب و تنخدمو به زعما في ليكري في الكتابه وحتى في الهضره بجوج، ماشي غير في الهضره بحال لو ريجستر فاميلي. ويمكن لينا نترجموه باللغه المتداوله، اللغه ديال تو لي جور، ديال الايام عاديه اللي كنستخدمو في الحياه اليوميه ديالنا.
بالنسبه لي كاركتيرستيك ديالو ولا اشنو اللي كيفرقوا بين الاخرين، نقدروا نقولوا كيف ما قلنا في الاول بانه ممكن نكتبوا به وممكن نهضروا به، وهو الي كوريكت غراماتيكالمون. دونك بالنسبه لوجهه النظر ديال لا غرامير كنشوفوا بانه هو صحيح، ديما ما تلقاوش فيه لي فوت ديال الاورثوغراف. كونسيرنون الفوكابولير، يعني المعجم اللي كنستخدموا في هذا لو ريجستر ما تيكونش ابريجي، ما تيكونش فيه الاختصارات بحال كي شفنا ريستو، لا ما كيكونوش، تيكون سامبل زعما عادي، نوتر، محايد، précis، دقيق. et on peut l'utiliser dans toutes les situations كيف ما قلنا. donc un exemple, la voiture l'a déposé devant le restaurant. كيف ما شفنا قبيله le mot bagnole احنا رديناه في le registre courant ولا voiture، و resto رجعت للاصل ديالها كامله هي restaurant. le registre soutenu او لا اللغه الرفيعه، هذا المستوى الرفيع. donc c'est un langage soigné utilisé principalement à l'écrit. donc هو واحد المستوى مخدوم اللي كنلقاوه souvent غالبا في الكتابه في l'écrit، notamment dans les œuvres littéraires، خصوصا في المؤلفات الادبيه. donc بالنسبه لا غرامير il est grammaticalement correct، très correct، هو تيكون صحيح وصحيح بزاف، ما تيكونوش فيه نهائيا الاخطاء. on y trouve des phrases longues avec de nombreuses subordonnées، تلقاو فيه جمل طوال بزاف. بالنسبه للفوكابولير on y trouve des termes rares recherchés et littéraires. بالنسبه للمعجم كنلقاو فيه شي كلمات اللي هما نادرين ومخدومين مزيان كيف ما قلت. ها هو ليكزامبل عندنا لتحت: où allons-nous nous restaurer? Je ne sais, nous n'avons point encore choisi de lieu pour nous sustenter.